أنا أخيكم أولا أجمل تحية وتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنعم علينا الإنعام جزيلة وفضلنا ولسان ديننا ولغة إيماننا على كثير ممن خلق تفضيلا، والصلاة والسلام على أفصح الفصحاء وأبلغ البلغاء سيد الرسل والأنبياء محمد المصطفى وعلى آله البررة وصحبه الكرمة بكرة وأسيلا، رئيس الحفلة المؤقر وضيوفنا المحترمين. إخوتي في الله، إني أشكركم أولا وأرفع احترامي العميق، وأتوجه بكل معاني التخدير والمردة وضيوفنا المحترمين الذين أتاهوا لنا هذه الفرصة الثمينة والأوقات الميمونة التي مكنتنا بكثير من المهتمين بالعلوم الإسلامية والمشجعين الذين لا هم لهم إلا أن يغرسوا في جنات قلوبنا حب الفضيلة والشعور بالواجب. فشكرا لكم على إتاحة الفرصة وتقوية العزائم. أيها الإخوة، إننا نعيش اليوم في الهند التي تعد اليوم منبعا للعلوم الدينية ومهدا للفنون الإسلامية، يمتاز رجالها بعلو كعبهم في الفهم والذكاء والموهبة الراسخة والذوق السليم واللياقة الصلبة، وعلماؤها الربانيون تتفرجوا بمعرفتهم الواسعة من الكتاب والسنة والسليقة العلمية والتبخر العلمي والدرس والتدريس والدعوة والإرشاد والتصنيف والتأليف في كل ناحية من نواحي العالم وفي كل زاوية من زوايا الدنيا. أيها المستمعون الكرام، أن لهذه الميزات السامية والأقدار البارزة سببا أساسيا لا يستهان به ولا ينسه التاريخ عبر العصور ومضي الدهور. أنا أريد أن أسلط الضوء على السبب، فاعلموا رحمكم الله أن العلماء الراسخين والدعاة المخلصين لما رأوا حالة الهند في القرن ال13 للهجر وما يقرب منه وما يتصل به، واستعرضوا أحوال أبنائها العلمية وأوضاعها الخلقية وافتقدوا شؤونها السياسية، قد وجد أنها قد وصلت إلى شفى الدماء بالحلا، انحطاط السياسي والديني والخلقي، ففكروا ووصلوا إلى أن هذه الأمة الإسلامية الهندية ما أفلحت إلا بالتمسك بالدين، وما خسرت إلا بالغفلة عن الدين، والتي صالح آخر هذه الأمة الإسلامية الصالح أو حالها. المستمعون الكرام، بتوجه العنان إلى تأثيب مكاتب صغيرة دينية ومدارس إسلامية العربية بالإضافة والمعاهد الصافية، أبناء العلوم